هو تا 70. هو. ها هو تا هو كاين. والضمانه، فهمتيني؟ الضمانه، كلشي كاين، ها انتم. والشيبو هيتي مع راسك. ايوا لا لا، كدير 80 درهم، شحال غنديروا لاخويا الزكوري؟ ها قول لي شحال. غنديروا لها 50 درهم. 50 درهم. لا غير مسكين. 50 درهم شي حاجه. 33 ABS 25 ans، 25 عام ديال الضمان ان شاء الله. تبارك. تبغى شي حاجة ال quantité حتى هي متوفر عندنا ان شاء الله. الجملة والتقسيط، حنا كنديروا كل شيء مع كل شيء. مهرسه ومدققه، هذا الشيء اللي كان السنيسله ديالك، الشيء اللي كنديروا معاك هذا الشيء كتلقاه. اللي كنعطيو لك في البول. وبالنسبة للتوب راه فيه la ouate. في la ouate، تبارك الله. السلسلة كتجي دايرة بالستيري كامل. في la ouate. شا ها انت على بيس اخويا السكوري. وبالنسبة للتوب اخويا راه كيتواجدوا عندنا في الوينات، دابا دخلنا ان شاء الله شي موديلات جداد، فهمتي؟ صغار من سينا. ها انتم. ها هي لونه بيبي، ها هي شي حاجة طبية. تبارك الله. و médical. ها هي اخويا السكوري، شي اللهم حاجة بارك. طبية و médical، 10 سنتيم في العلو. 10 سنتيم. شحال غنديروا لها؟ هذه غنية عن التعريف اخويا السكوري. شحال دير اخويا؟ هذه مديره 25 فرانك، شحال غنديروا لها حنايا؟ وغنديروا لها 150 درهم. 150 درهم. والدري الصغير يحط راسو ينعس. هذاك الشيء ايطاليا. ماطر غنية عن التعريف، كلشي كيعرف ماطر. دايرة ضجه هذه. هي عندنا، ولكن متوفر عندنا غير في المترو السير بزاف، وغادي نديروا لها غير هرس داك اخويا السكوري. شحال شحال غنديروا ما لها؟ وغنديروا لها 36000، ما كايناش هذه معمره. 1800 درهم، لا غنى على مسكين. شاي يا الاخوان، ها انتم. ها انت اخويا السكوري، ها انت شوف ال ressort، ال ressort اللي ما كيموتش، هذا ال ressort اللي ما كيموتش. كيبغوا ال ressort في بلاصة وحده، هذه راه فيها 70% ديال l'éponge وفيها 30% ديال ال ressort. اللهم بارك. شحال غنديروا لها اخويا شحال السكوري؟ اخويا عزيز؟ شي ثمن ديال الدرويش. غنديروا لها 650 درهم. 650 درهم. 650 درهم بدون نقاش. صافي اخوان، معكم خوكم السكوري من الهوتاجين، اليوم عند افي رشيد الحريزي. الله نخليو الكلمة للاخ ديالنا راه يشرح مرحبا لنا. بك خويا الزكوري عندنا، يبارك فيك. ومرحبا بالناس اللي كيعرفونا والناس اللي ما كيعرفوناش، هما الف الف مرحبا بهم. يبارك فيك. بالنسبة للمكان ديالنا فين كنتواجدوا، حنا راه كنتواجدوا بحي المسيرة الغنية عن التعريف، الحمد لله. سوق الدرويش. سوق الدرويش، اللي عنده يفرش واللي ما عندوش حتى هو يفرش ان شاء الله مع افريشه الحريزي. بالنسبة لل promotion ات، ان شاء الله عندنا فواكه وحلويات غادي يكونوا ان شاء الله متناول الجميع باذن الله. إن شاء الله. كل شيء ان شاء الله غادي يفرش معنا باحسن ثمن واحسن qualité ان شاء الله تعالى. نوريهم زعما داكشي الافريشه اللي عندك وال promotion اللي عند السيد. ان شاء الله بقاو معنا تعالى. خوت، ما تفلتوا شي حاجه. بقاو معنا باش مرحبا نوريكم بكم. ان شاء الله تعالى. اخو حمزه، باش نبداو اليوم؟ اخويا السكوري، غادي نبداو اليوم ان شاء الله تعالى بال éponge، بالعالي وبالمحدور. بالنسبة ل 50 على 70 ان شاء الله تعالى، ما غاديش نديروا ليه 700 درهم وما غاديش نديروا ليه 750 درهم، غنديروا ليه 600 درهم ان شاء 600 الله درهم. تعالى. الثمن ما كاينش. الثمن ما كاينش في السوق، غادي نديروا ان شاء الله تعالى. ما كاينش في السوق. مغلف ناضي ان شاء الله تعالى. بالنسبة لل éponge، la densité ديال l'éponge طالع، حنا كنخدموا l'éponge مزيان اخويا، ما كنخدموش l'éponge مغشوش ولا. شحال qualité مزيانه. qualité مزيانه، وكاين شي ناس الله يهديهم، هو éponge راه 33 وكيقولوا الناس راه 35. ماشي. حنا ما كنديروش، حنا اللي كاين كنبيعوا لك عليه، فهمتي؟ لا، فهمت مزيان، ما عندنا السبب. ها انتم، يوريكم السيد، هذه من الارض ياك؟ هذه من الارض. هذا العالي اخويا. العالي. شوف معايا العالي. ها انتم العالي كما كنتش معنا. هذا ال éponge العالي. éponge عالي، تبارك الله. هذا 50 70، شوف معايا اخويا الطبعة ديال الليزر باش تاكد. اييه، ها انتم الاخوان. الشركة. تبارك الله، داك الشيء راه بالليزر كما كتشوفوا معنا، ماشي مصبوغ ولا شي حاجه. 33 ABS 25 ans، 25 عام ديال الضمان ان شاء الله. تبارك الله. شوف معايا l'ABS كيما داير اخويا السكوري، ها انت الشوف اخويا، طلع عليا بنادم الشوف. ها انت اخويا السكوري. تبارك الله، رجع في بلاصته تا هو. ال éponge ماشي داك l'éponge رطب، داك l'éponge رطب كيكون كيهود. هاد ال mousse ديال l'éponge اللي كاين الداخل، هذا éponge قاصح. قاصح. ومديري ليه هاد الورقة هادي باش يعاون باش ها انت فهمتي. فهمتك. هاد الورقة هادي رطبه. رطبه. هادي قاصحة، علاش؟ باش هذيك القصوحيه كيديروا لها ترطوبيه باش ما تحس بديك القصوحيه كاينه الوسط. فهمتك. وال éponge كيضرب واحد المدة. مده، حيت طالع في الكثافة ديالو. اما الا كانت هاد la mousse رطبه وهاد الورقة رطبه، ال éponge راه ما كيضربش واحد. يهبط، متفق معاك، يهبط. اجي اخويا شوف معايا المحدود 70 30. اييه، 70 30. هذا خوش من عبارة اخويا؟ هذا اخويا 70 30. 70 30. شوف معايا 70 30. ها انتم، هذا 70 30. ها انت. راه غني عن التعريف. شوف هي الطبعة اخويا، code barres ديال الشركة. شوف معايا خويا ال qualité ديال l'éponge كيفاش دايرة، l'éponge كتبان لك واقفة. شوف la mousse ديالها الوسطانيه كيفاش دايرة. حتى هي واقفة صراحه. اللهم بارك. انت شوف معايا خويا السكور، شوف معايا l'éponge ما كتحسش بها رطبه كتهود. شوف l'éponge، l'éponge كتحس بها واقفة. واقفة. l'éponge الا كان رطب اخويا هذاك ما كيضربش بزاف. voilà. معلم. انت. اي، تقدر تحفر مع الوقت. اما كون كان كما قلتي انت اللعيبة هذه مزيانه تكون قاصر باش طلع طلع. ما يطيحش اخويا سكوري، l'éponge واخا تسبق منه ما يطيحش باذن الله تعالى. تبارك الله، اللهم بارك. سكوري شي حاجة qualité. شي حاجة qualité طالع، تبارك الله. كيجي بحال مغلفه. لا، تبارك الله. ها أنتم. على حساب العبار اللي عندنا البونجه كتجي بحال ما كتجي بحال هكا مغلفه أنتم. العبار اللي عندك كنخدموا لك. كتجي مغلفه على العبار اللي عند الناس الحمد لله. كيجيب هذا البونج هذا كنغلفهم لهم بحال هكا. وبالنسبة للناس، بالنسبة للناس باش الناس اللي بعاد اللي خارج كازا والجاليه المغربية، اش كنديروا معاهم؟ كندير معاك اخويا السلسلة في الستوري ديالك. معلم. نوريك. شحال شنو واخد ياك؟ لا باش يعرف هذاك الشيء اللي كنوري ليه في الفيديو ديرو معاه، باش ملي يدي السبيدرات ديالو يحلهم في الدار يشوفهم. معلم. حيت كاين شي ناس كيدير معاك بونجه première، وملي كتبيع وتشري معاه وكيعطيك العربون كيغلف لك ستاري وكتكون فيه بونجه deuxième. حشومه عليهم هذوك الناس. لا بصح كنوجه لهم نداء، حشومه عليكم، كديو فلوس الحرام وكتدخلوا الحرام على وليداتكم. هذاك الشيء اللي كاين، هذاك الشيء اللي درتيه مع بنادم ديروا ليه الفيديو تكمل به. هذاك الشيء اللي كاين راه قال لك قليل ومداوم ولا كثير ومقطوع. هذاك الشيء اللي كاين بصح. شاف معاك المصداقية هي كلشي. الحمد لله. هذاك الشيء حنا كنوريو البنادم وكنوريو ال client باش يعرف هو شنو كاين. ما عندي ما تساك صراحة. هانتوما هي فيها سنيسله الحمد لله. تبارك الله. هذا الشيء اللي السنيسله ديالك، الشيء اللي كنديرو معاك كتلقاه. الشيء اللي كنعطيو لك. وبالنسبة للتوب راه فيه اللاواط. فيه اللاواط. السلسلة كتجي دايرة بالستيري كامل. في اللاواط. شا ها انت على بيس اخويا السكوري. وبالنسبة للتوب اخويا راه كيتواجدوا عندنا في الوينات. دابا دخلنا ان شاء الله شي موديلات جداد، فهمتي؟ دخلونا شي موديلات جداد وجاونا شي لوينات احسن من هذا الشيء. هذه السلعة الاولى اللوين اللي كاينين تقريبا شحال. انا اخويا السكوري خليك معايا، غنطلعوا ان شاء الله ونوريك فين كيتخدم ال éponge لل client ديالنا ونوريك التوب، فهمتيني؟ ها انت اخويا هذاك الشيء اللي كنديرو مع الناس راه هو اللي كاين. حنا ما كنكذبوا على بنادم، ما كنديو ديال بنادم. ما فهمتش. هذاك الشيء اللي كنديرو مع بنادم راه غيجي غيلقاه. هذاك الشيء كاين. بالنسبة للبونج المحدور كيبقى تا هو هرس رجلك، ما كاينش 600 درهم، ما كاينش 500. شحال اخو العزيز؟ 50 درهم. شحال غنديروا ليه؟ شحال اقول لك؟ مغلف غادي نديروا ليه 400 درهم. 400 درهم. عيش درويش، عيش درويش، عيش كلشي غيعيش الناس ديال الجالية، كلشي مرحبا بكم. دراوش اي واحد كلشي غيفرش معنا، اللي جا من طرف السكوره مرحبا به. تا هو كنخدموا، تا هو ياك، تا هو كنخدموا العالي وكنخدموا المحدور. تا هو شحال غنديروا اخويا السكور؟ شحال اخويا؟ مغلف بنفس الطريقة ديال البونج. تا هو شحال غنديروا ليه؟ شحال اخو العزيز؟ المحدور غنديروا ليها شحال؟ وغنديروا ليه غير 230 درهم. 230 درهم. والعالي وغنديروا ليه 300 درهم. كلشي غادي يفرش ان شاء الله. هذا الفرشي اللي كيتكلم لكم عليه الاخ ديالي، هذا الفرشي اللي كيتكلم لكم عليه راه كيتخدم نفس الخدمة هذه arrondi. كيخدم arrondi بحال ما كفرشيه، كدار فرشيه première وكتجي كيتغلف عليهم éponge 33، بونجه من الفوق وبونجه من التحت وبونجه من الجلد من الجنب من هنايا، وكيجي مخدومة نفس الخدمة هذه arrondi. بالنسبة للناس اللي ما في حالهمش وباغيين يفرشوا صالون ديالهم على اساس بحال البونج، راه كنخدم لهم خدمة مزيانه. راه الاخ ديالي قال لكم الثمن العالي كيبقى ب 300 درهم والمحظور كيبقى ب 230 درهم، وهاد الاثمنه دور السوق. وجي مرحبا بك عند بونج الحريزي. هاد الاثمنه ما كايناش في السوق، وعندنا صولدات بزاف، عندنا في الماطله وعندنا في الطابيه وعندنا في المخاد وعندنا شحال من حاجة. هي غنية عن التعريف اللي كدير 80 درهم. شحال غنديروا لاخويا الزكوري؟ قول لي شحال غنديروا لها؟ 50 درهم. 50 درهم. لا غير مسكين 50 درهم ديال الدرويش. ومخده طبية فيسكو صنع تركي التعريف حتى هي شي حاجة médicale وترجع بحال ما كان بوحدها، كترجع هايا غترجع بوحدها غتطلع. تبارك الله. شحال غنديروا لها؟ معروفة الثمن في السوق، معروفة. شحال نديرها؟ 250 درهم. شحال غنديروا لها؟ غنديروا لها 150 درهم. 150 درهم. 150 درهم. حيد لكم 100 درهم الاخوان. كلشي غادي يحط راسو غينعس. هذاك الشيء اللي كاين. انتم كلشي خده طبية تبارك الله. وبارك الله في الوالدين. وبالنسبة للناس اللي كيبغيو 33 بلا la pièce، هاي عندنا 33 بلا la pièce. 33 بلا la pièce. بلا la pièce، هذه بلا pièce. هذه بلا pièce. هذه هي الرطوبيه ديال البونجه. هذه القصوحيه، هذه بلا la pièce. هذه الاخوان شحال غنديروا لها؟ قول لي اخويا العزيز. كدير 380 درهم. حنا شحال غنديروا لها خويا السكوري؟ شحال قول لي شي ثمن؟ غنديروا لها 350 درهم. 350. 350 درهم المترو. حتى هي كتجي مغلفه بهاد التوب، كتجي مغلفه بهاد التوب piqué، وكتجي arrondi بحال ما هكا، والتوب راه piqué باللاواط بال 150. 150 تبارك الله. ها انت اخويا شوف معايا البركة اخويا السكوري، شوف معايا البركة كي دايرة، البركة في البونج واقف تبارك الله. البونج واقف اللهم بارك. انا غنجيب لك العالي حتى هو مغلف، غنجيب لك البونج العالي حتى هو مغلف. انتم حتى العالي حتى هو يجيبه لكم الاخوان. بالنسبة للناس المهم داروا لهم هذا البونج هذا باش الناس العيالات ما يتعذبوش. بصح ما بقاش داك الثقل، ما بقاش داك الثقل اللي كان شحال هذه. صح. بالنسبة لهاد العبارة ديال واحد الكليانه ديالنا، هذا هو الثوب اللي خدمنا ليها به. ها الخدمة كيفاش جات تبارك الله. شوف معايا بالك اخويا السكوري، ريح اخويا السكوري، شوف تتشايع وقلب. المتابعين ديالك راه خاصنا نعطيهم شي حاجة مزيانه. اللي كيجيو من طرف السكوري راه الله يحفظك. هذاك الشيء اللي كاين غيلقاو، هذاك الشيء اللي كاين اخويا. لا زوينة صراحة، واقف كتحس بالبونجه واقفة. البونجه كتحس بها واقفة، ماشي داك ال éponge الشحم اللي كيهود كتريع عليه، كتهود كامل تو كتهود في البونجه كامل. لا تبارك الله واقف. شوف معايا ال arrondage كيفاش غادي. انتم ال arrondage اخوان. وبالنسبة راه بحال العالي تا كنديروا فيه السلسلة، بحال المحدود بحال العالي تا هما كنديروا بجوج وكنديروا فيهم السلسلة بحال الاخوان، باش بنادم ملي يجي قبل ما يدي الستيدرات ديالو كيجي كيحلهم وكيشوف شنو كاين لداخل. معلم المصداقية اخويا الزكوري هي اهم شيء في هذا الشيء كاين والمعقول. حنا ماشي اليوم كنشوفوا غير اليوم، حنا كنشوفوا من هنا والقدام، فهمتيني؟ فهمت. المصداقية هي كلشي. بالنسبة عاوتاني لحاجة اخرى، عاوتاني باقي شلا paquet ان شاء الله عندنا، فهمتيني؟ عندنا الطابيه، ها هي الطابيه اللي كدير 130 درهم. شحال غنديروا لها حتى حنايا؟ شحال اخويا؟ وغنديروا لها 100 درهم. 100 درهم. عيش هذا درويش، لا على مسكين، لا على مسكين، عيش هذا درويش. عندنا ال matelas rouleau حتى هي، ها هي ايطالية. ال matelas rouleau غني عن التعريف، كلشي كيعرف matelas rouleau. دايرة ضجه هذه. هي عندنا، ولكن متوفرة عندنا غير في المترو 60 بزاف. عندنا stock المترو 40 والمترو 20 شي حاجة قليله بقات متوفرة عندنا في المترو 60، وغادي نديروا لها غير هالرزق داك اخويا الزكوري. شحال غنديروا لها؟ وغنديروا لها 36000. ما كايناش هذه معمره 1800 درهم. لا على مسكين، ما كاينش 42، ما كاينش عمرت التاريخ، وهي 36000. كلشي غادي ان شاء الله ينعس على جنب الراحة. هذاك الشيء كاين، كلشي عندنا الحمد لله خويا السكوري. الله يحفظك. وبالنسبة للبابي ديال الدراري الصغار تا ما نسيناهمش، تا هما كاينين الدراري الصغار ما نسيناهمش. ها هي لونا بيبي، ها هي شي حاجة طبية تبارك الله. ها هي خويا السكوري شي حاجة طبية و médicale 10 سنتيم في العلو. 10 سنتيم. شحال غنديروا لها هذه؟ غنية عن التعريف اخويا السكوري. شحال غنديروا؟ هذه مديره 25 فرانك. شحال غنديروا لها حنايا؟ وغنديروا لها 150 درهم. 150 درهم. والدري الصغير يحط راسو ينعس. هذاك الشيء ينعس راسو. اللي باغي يتهلا في الدري عنده وعنده شي دري عزيز غيدير ليه هاد الكونه هادي راه رطبه ومخدومه بونج 33 بالاشعار. اشعار اللهم بارك. الاخوان ديالها مضاد الحساسية، مضاد الحساسية تشوف ديالها. خلي ولدك ينعس على جنب الراحة. اللي عنده شي اسبوع، اللي عنده شي حاجة وبغى يدي cadeau ما عرف ما يدي يجي يدي هادي ولا الضمانة ديالنا اللي بغى يبرع العائلة عنده. وبالنسبة لل matelas اخويا الزكوري شي كاينه موجودة الحمد لله. ال matelas شي كاينه. بالنسبة لل matelas ها هي، شوف معايا ال matelas. هو la mousse، حاجة la mousse. la mousse شلا زواقات خويا عندنا. la mousse بال coffret، هاد la mousse بال coffret ما كايناش، كاين عندنا حنا الوحيدين في حي مولاي رشيد. حي مولاي رشيد تبارك الله، حنا الوحيدين اللي كاين عندنا la mousse بال coffret ديالها. ال coffret ديالها الاخوان. شوف معايا خويا السكوري، عبارة متر و90 على متر و40 على متر و90 على متر و90 تبارك الله. عبارة standard اللي كيبغيو جميع الناس. تبارك الله. بالنسبة لشي عبارات اخرين كاينين تا هما؟ كاين العبارات كاملين خويا السكوري. ها انت اخويا السكوري شوف la densité ديال ال matelas كيفاش دايرة. تبارك الله انتم la densité. شوف ال matelas كيفاش واقفة. شوف معايا اخويا السكوري ها انت تبارك الله. الشف حتى الوليدات يشدفوا كلشي الشف. هذا الشيء اللي كاين. ال matelas حنا عندنا والو ما طيحش، وجيب كرو وجيب دكاك جيب طرامواي يدوز عليها وما طيحش. ما يطرى لا والو. والو. وهادشي اخويا كامل، هادشي اخويا السكوري كامل، هادشي مع الضمانة ديال الشركة الحمد لله. حنا فهمتيني، المصداقية هي الضمانة. لا داكشي كيجي كيعطي ورقة ديال الضمان ديالو باش يمشي مرتاح وينعس مرتاح حتى هو. الضمانة هي كلشي. هذاك الشيء كاين. هذاك الشيء اللي كاين اخويا. شحال من ال garantie فيها هذه خويا العزيز؟ هذه فيها 15 عام ديال ال garantie. تبارك الله. 15 عام ديال الشركة. ديال الشركة. اي حاجة توقع لل matelas ديالك ديها، اي حاجة لقيتيها فيها، اي حاجة وقعت لها جيبها تبدلك ال matelas ديالك. الثمن حنا غنديروا لها 2300 درهم ولا 2400 درهم ولا 2200 درهم، وانت غنديروا لها 1400 درهم. عيش عيش عطاك الله، عيش اخويا، عيش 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 عطاكم الله، عطاكم الله، عيش عيش تبارك الله مزيانه. عيش اخويا، عيش عيش اخويا، عطاكم الله اخوان. شوف معايا ال matelas، شوف معايا ال matelas كيفاش داير. هو كاين. هذه شحال قلتي كتبقى؟ هذه كتبقى 1400 درهم. 1400 درهم. ما كايناش هذه معمره كانت، هذه عمرها كانت في 1400 درهم. 1400 درهم بال coffret ديالها. ال coffret ديالها. ال coffret ديالها 1400. 35 تبارك الله. حتى هو كاين عندنا. حتى هو كاين عندنا ال ressort، كاين كيبدا ديال 90 متر و90. شحال غنديروا اخويا السكوري؟ شحال اخويا العزيز؟ وانت راه غنديروا لها 800 درهم. 800 درهم. 800 درهم. يلاه 800 درهم. 800 درهم. ما كاينش الثمن في السوق الاخوان. والمتر 40 شحال غنديروا لها؟ دايرة 1200. شحال غنديروا لها؟ 900 درهم حتى هي. 900 درهم حتى هي. كلشي غادي يرتاح. عيش درويش. ها يا خويا السكوري كلشي يرتاح الاخوان. بلاصة ديال ال ressort كلشي يرتاح وياكل. شوف معايا ال matelas كيفاش داير. تبارك الله. اللي عزيز عليه ال bombage، اللي عزيز عليه تبومبا، اللي عزيز عليه تبومبا، اللي عزيز عليه تبومبا. ها وكترجع للبلاصه. ها انت تبارك الله. اللي عزيز عليه تبومبا. اللهم بارك. اللي كيبغي ال bombage ها ال bombage. تبارك الله. فات l'éponge واقيلا. فيها l'éponge، فيها la densité ديال l'éponge طالعه بزاف، فيها غير شوية ال ressort. فيها 70% ديال l'éponge وفيها 30% ديال ال ressort. تبارك الله. ها يا خويا السكوري عاوتاني. اللهم بارك. في المتر 40. 40 حتى هي كاينه. المتر 40 حتى هي. متوفرة بجميع الالوان. جميع الالوان كاينين. الالوان اللي بغى شي لون مرحبا به. انتم جميع الالوان كاينين. هذه ressort، هذه matelas ressort اخويا. ressort حتى هي الاخوان. ها انت اخويا السكوري، ها انت ال ressort، هذا ال ressort اللي ما كيموتش، هذا ال ressort اللي ما كيموتش، ما عمرك. اللهم بارك اخويا. ما عمر هذا ال ressort يطيح. تبارك الله. ال ressort بالمصداقيه. تبارك الله. ressort ها هي شاله. شيلا غنية عن التعريف، شي حاجة ressort qualité. وبالنسبة لل ressort اخويا ما كنخدموش حنا بال 22 ولا ال ressort العيان، كنخدموا بال ressort 24. 24 تبارك الله. 24 الماطله كتهزها كتحسبها ثقيلة. ها انت اللهم ها بارك. الماطله، ها الماطله، ressort ها بحال انت ها الماطله اخويا. ال éponge، ها. ressort بحال ومتوفرين عندنا فيها اللوينات كاملين، اللوينات كاملين متوفرين عندنا فيها البيج، عندنا فيها ال gris، عندنا فيها ال marron، عندنا فيها اللوينات كاملين. اي لون كاين؟ اي لون كاين اخويا. اي لون كاين عند حريزي. اي لون مرحبا كاين. بكم. وبالنسبة للناس اللي كيبغوا ال tapisserie والفوطويات راه تما غنديروا فيهم اثمنه زوينين. شوف معايا اخويا الناموسيه. ها انتم الاخوان، اش 33 ياك؟ شوف معايا اخويا، هذا تبارك. بالنسبة للناس اللي كيجيو عندنا، حنا راه ما كنخدموش داك الشيء ديال السواق اللي غنبدا نقول لك 1500 درهم ولا 3000 درهم ناموسيه بالماطه ديالها. حنا كنخدموا شي حاجة qualité، كنخدموا مع الناس زوينين. شوف اخويا السكوري الخدمة كيفاش دايرة. ها انتم التوكيدات تبارك الله. والتوب اخويا كنخدموا التوب première. première. شوف اخويا الخدمة كيفاش دايرة. ها انتم الخدمة كي شوف دايرة. الماطله كيفاش دايرة، تبارك الله الماطله كتبان لك مرسومه. اللهم بارك. وعندنا دراري حريفيه ديالنا كيخدموا معنا، فهمتي؟ ما كيخدموش مع بنادم عشوائي داكشي ديال الزبال. عندنا دراري حريفيه عندهم ديبلومات ديالهم، حريفيه بمعنى الكلمة. شي حاجة الشارع يقدر يصوبوا لك. اي حاجة بغيتيها غيجي ال client غندوي معاه، نتفاهم معاه وغنقاد ليه شي حاجة مزيانه. معلم. جميع الموديلات خويا سكوري. جميع الموديلات. الموديلات ال tapisserie هي كتصاوب عندنا. وكندوي كنأكد لكم الاخوان، كندوي على شي حاجة مزيانه، ما كندويش على داكشي السواق. شي حاجة حيت مزيانه. دابا الاغلبية ديال الناس كيجيو عندي المحل، كتجي عندي كتقول لي يا ولدي راه بغيت ناموسيه. كنقول لها راه غطلع لك، المهم شي راه بالقد والقد باش غطلعش. كتقول لي يا وليدي راه لقيتها في السوق، لقيتها ب 3000 درهم بالماطله ديالك. نقول لها والو والده، كون راه تعلمي شنو كاين في هذيك الناموسيه من الداخل راه ما غتاخديهاش. فهمت. راه كيديروا لهم الكارطون وكيديروا لهم الزبل وكيجمعوا لهم هذاك الشيء وكيديروا لهم في الناموسيه. فهمت. وال client هو مسكين فين ما بان ليه رخا كيمشي. كيمشي صافي. خاصك تشوف ال qualité ديال الخدمة وخاصك تشوف شنو كاين في الناموسيه هذا لداخل. باش تشوف الثمن. ديما عمرك تشوف فلوس، شوف ال qualité ال qualité الأولى. وشوف شي حاجة اللي ما غتضركش في الصحة ديالك انت. ولا فهمتيني تدوم شوية، اخويا؟ فهمتي، مش هاد فهمتيني اخويا السكور. تقدر تهبط لك في البلاصة ولا. وغنعاود ناكد عاوتاني على واحد الحاجة اخرى. بالنسبة للناس اللي غيجيونا على الماطله roulée، راه فالمترو السين عندنا stock ديال المترو السين. مترو اللي السين. غيبغي يوق يجيو عندنا على المترو السين. فهمت. راه قال لكم الاخ ديالي الثمن كتبقى ب 1800 درهم. 800 درهم مترو 60 على شحال؟ بدون على نقاش، مترو 60 على مترو 90، وعندنا مترو 60 على 2 مترو. تبارك الله. وبالنسبة للسبق الاول راه عندنا شي حبات ديال المترو 40 متواجدين عندنا هنا في المحل. فهمتك. وكاين عندنا حبه ديال المترو 20، وبقاو عندنا شي حبات ديال 90 بالنسبة للناس اللي ديال كيبغيوها. 90. وبالنسبة اخويا السكوري، الماطله بيدليكس بلاصة وحده. بلاصة واحدة حتى كاينه. حتى هي كاينه عندنا بيدليكس. ها انتم بيد بحال ليكس. اللي حسبنا لك ب 1400 هي البيدليكس ديالها. شحال غنقول لك الثمن؟ شحال غنحسبوا لها؟ ها انتم بيد ليكس. بيدليكس اخويا السكوري حتى هي بال coffret ديالها. حنا اي ماطله غتجي ديها غتلقاها بال coffret ال coffret ديالها. ديالها ناضي. ها هي. ها انتم كنقصوا معنا. شوف الماطله اخويا السكوري كيفاش واقفة، وشوف هي الباندا كيفاش دايزه. تبارك الله. اللهم بارك. اللهم بارك. حنا راه كنبيعوا الناس، كنبيعوا لهم المعقول، ما كنبيعوش لهم شي حاجة متفق اخرى. معك. éponge 35 تبارك الله. حنا ما باغينش بزاف ديال الفلوس، حنا باغيين غير شوية ديال الفلوس. فهمت. ورحمة الوالدين. الشيء صافي. اللي هادشي اللي بغينا. صح. وبالنسبة قول لي اخويا السكوري شحال غنديروا لهاد الماطله هادي؟ شحال غنديروا اخويا؟ قول لي. ما غنديروش لا 1300 وما غنديروش لا 1200 درهم وما غنديروش لا 1100. قول لي اخويا السكوري شحال؟ سير شحال نقول لك؟ غنديروا لها 900 درهم. 900 درهم شي. 900 درهم. 900 درهم. عرض محدود لمدة شهر. ها انتم من مده عرض شهر. محدود لمدة شهر، 900 يبدا درهم. الفيديو. عيش اللي باغي يبرع عيش. عليا الوليدات واللي باغي يتبرع، ها هي. ها انتم. ها الماطله راموس. 900 درهم. برع راموس. عليا العائلة وبرع عليا الوليدات. 35 تبارك الله. 35 بال garantie ديالها بالمسائل ديالها. تبارك الله 35 كنت معنا. وبالنسبة لل client اللي غيجيو ان شاء الله راه غتقدروا تجيو ان شاء الله، غتلقاو سلعه اخرى جديدة وغنديروا فيها برومو. واخا خويا السكوري ما حاضرش. فهمت. واخا ما حاضرش راه غتجيو. المهم سولوا على هاد القضية راه. داكشي اللي كاين. جي معلم. اللي جا قول لي من طرف السكوري راه غندير ليه ثمن مزيان. الله يحفظك. هادشي هادشي اللي كاين. حنا ما باغينش أثمنة زوينة. اول حاجة السكوري ما بغينش نحشموك مع المتتبعين ديالك. هادشي اللي كاين الله يحفظك. هادشي اللي كاين. صراحة انا ما باغيش نحشمك معاهم، ماشي نبيع لهم شي حاجة انا خايبة باش انت يبداو يسبوا فيك الناس في الكومونتيرات ويسبوني الناس في الكومونتيرات. فهمتيني اخويا السكوري؟ حنا كنعطيو الناس الحاجة مزيانه وكنديو رحمه الوالدين. والحمد لله حنا ماشي باغي نخدموا عام ولا باغي نخدموا عامين، حنا ولاد ال domaine وباغي نبقاو في ال domaine. لا مزيان معلومات. فهمتي؟ حنا ما كنشوفوش اليوم وما غنشوفوش غدا، حنا كنشوفوا دائما. خاصنا نخدموا مع الناس زوينين. راه يقدر بنادم يجي عندك دابا، يجي عندك دابا وملي غيشوفك المعقول مرة اخرى غيصيفط لك واحد اخر وغيجي يجي عندك يصيفط لك ولادو شحال من واحد. متفق معك. علاش؟ شافك المعقول. متفق معك. والثمن تا هو مزيان. الثمن مزيان وشافك المعقول وما كتبيعش ليه الغش. هذاك الشيء اللي كنقول لك انا راه كاين، شي حاجة اخرى راه ما كايناش. متفق معك. وكاينين شي ناس عاوتاني شادين هاد القناة ديال الناموسيه، اش كيديروا فيهم؟ كيديروا فيهم قناة ديال الطاليان. ديال الطاليان. كيديروا فيهم قناة ديال الطاليان. وملي كيجي ال client اش كيقولوا ليه؟ طاليان. كيقولوا لي الماطله راه طاليان، ولكن راه حشومه بحال ما كان. لا بصح. حشومه الماطله مصايبه في المغرب، مصايب لها قناة طابعهم لها في المطبعة ومركبهم لها، وكتقول الناس ماطله طاليان، واش كتحرم في راسك بحال ما لا كان. بصح متفق معاك. تربحها شوية وقول لبنادم قول لهم شنو كاين في الماطله وشنو كاين في الماطله وبيع عليه. لاش غدير لاش غدير قناة ديال الطاليان وغتبدا تحلف وماطله ديال الطاليان وهادي وكذا، حشومه بحال ما كان. داكشي اللي كاين. بقى عندنا شي ماطله متر 60 على متر 90. وبالنسبة خويا السكوري، الناس اللي كيبغوا ال ressort في بلاصة وحده، هذه راه فيها 70% ديال l'éponge وفيها 30% ديال ال ressort. اللهم بارك. شحال غنديروا لها خويا السكوري؟ شحال خويا شي ثمن ديال الدرويش؟ غنديروا لها ثمن ديال الدرويش، كلشي غيفرش معانا، كلشي غينعس. غنديروا لها 650 درهم. 650 درهم. 650 درهم بدون نقاش. بدون نقاش. بدون نقاش. يجي عندي بنادم اخر ثمن بدون نقاش 650 درهم. الثمن ما كاينش اخويا العزيز. الثمن شوف، انا قبل ما يجي عندي بنادم المحل يدور السوق كامل، يدور السوق كامل ويدور ويشوف ويسول على راساتو ويجي مرحبا به، نكبروا به ونعطيو سلعه زوينة ويشوف منا غير الخير. ماشي انا نبيع لك السلعة وغدا ولا بعد غدا نتجقلب عليك. لا فهمت. حنا ما كاينش هذاك الشيء. كي غتجي غتلقانا، كي غتعاود تلقانا عاوتاني. هادشي كاين. برافو عليك. هادشي اللي كاين. وبالنسبة خويا لهاد ال promotion خويا الزكوري كيدوم لمدة شهر. شهر صافي. اللي زرب غيغلب. هذاك الشيء كاين. هذا هو مكان. مده شهر ان شاء الله تعالى عندنا متوفرة السلعة بكثرة، فهمتيني؟ ولكن هاد ال promotion غادي يكون غير لمدة شهر. مده شهر صافي. وبالنسبة لل transport، الناس اللي خارج كازا ولا بعاد، بالنسبة لل transport حنا راه ما كنوحلوش في ال transport، حنا كنتعاملوا مع كاميوات ديال درب عمر. معلم. اي بلاصة داخله، وجده، جراده، اي بلاصة كتفاق السلعة ديالك راه كتوصلك بالكاميوات ديال درب عمر، بالورقة ديالك، بالمسائل ديالك. تبارك الله مزيان. هادشي اللي اي وجهه في المغرب كامل كنخدموا معاه. وبالنسبة للناس اللي في كازا، ال transport ديالنا راه كاين، ولكن راه غنتعاونوا معكم واحد شوية على ال transport ديالنا. فهمت. هادشي اللي كاين. يعني ال transport ما غتعرفوش فين اللي يجي غيبغي يدي السلعة ديالو، ولا ال transport غيجي غيلقى. وبالنسبة للناس اللي كيبغيو السديدرات يوجدوا لهم في وقت دغيا، راه دغيا كنوجدوا لهم السديدرات ديالهم. الناس اللي واقفين على السديدرات ديالهم راه غندير معاك مثلا غدا، غتجي غدا غتلقاهم صافي معلم. ما كاينش غندير معاك غدا وغتجي غدا وغنقول لك راه باقا واحد اليوم، غندير معاك غدا غتجي غتلقى السديدرات ديالك. كلمة تبقى داكشي كلمة وحده. وبالنسبة حاجة اخرى اخويا السكوري، بالنسبة ل شطر عليهم قلنا يا ماشي مشكل. انا نبدا السكوري داك الشيء وصافي. طلعوا دابا الفوق. هنا فين كتخيط هنا فين كتخيطوا السديدرات ديال ال client. ها انتم هنا فين كتخيطوا داكشي ديال ال client. السي عنده الماكينة تبارك الله. هذه ماكينة اخويا السكوري ديال الشركة. ديال الشركة تبارك الله. ماكينة ديال الشركة عطيها لنا الشركة، عطينا باش نقربوا على ال client السلعة ديالو ونوجدوا لهم في الوقت. عطينا ماكينة مديرينها في المحل ديالنا وكنخدموا بها. ها انتم الماكينة تبارك الله. اي حاجة راه في الوقت. اذا انت ما تحتاجش شي واحد يخيط لك، انتم كلشي كاين. لا كلشي عندنا هنا. حنا ما كنصيفط ما كنلونسيش الشركة باش تخيط ليا ويتقام على ال client داكشي غالي. فهمت. حنا عندي ستيري كيتخيط ليا في المحل. ما تسالك. كلشي موجدو في المحل كيتخيط في المحل. ها انتم تبارك الله السلعة راه موجودة تبارك الله. وبالنسبة للتواب راه عندنا الوينات هما اللي جاو. اييه. عندنا هاد ال gris، هذا الشيء راه مبيكي ب la ouate. تبارك الله la ouate ديال هاد la ouate كيزيد الرطوبيه ديال الستيري. ها انت ال gris. وعندنا الذهبي هذا. كاين الذهبي حتى هو. ها هو الشيء. اييه تبارك الله. الذهبي هذا بالنسبة للثوب راه موجود عندنا، راه ما كنوحلوش في الثوب. فهمت. عندنا هاد الثوب هذا، عندنا تويبات. وبالنسبة لدوك الناس اللي كيبداو يلاقيو الطروفه، الناس خشي لهم طرف خشي لهم طرف، حنا الطروفه كنلوحوهم، هما كنحيدوهم كنجمعوهم كنلوحوهم، هما الطروفه. الطروفه كاينين انتم الاخوان. ها كنلوحوهم هذوك، كاينين شي وحدين راه كيلاقي لهم سداري طرف مع طرف مع طرف وكيعطيهم سداري. حنا الطروفه هما كنقطعوهم كنلوحوهم كنجمعوهم وكنلوحوهم. ها انتم الاخوان. كاين عندنا حتى لصقتي يجي قاصح شوية ما بين الكوله والكوله. تقسم السداري مع الوقت، داك عليه البلا يتقسم. فهمت. انت شوف معايا خويا السكور. انتم التواب اللي كاينين معنا. تشوف في الطبعة 35 ABS تبارك الله. تشوف première، شوف معايا التشوف هذا. اييه. تشوف كيبغيو الناس ديال العروبية مع حرش. حرش. شي تشوف اخويا السكوري كيفاش داير. فهمتك. وبالنسبة للخدمة اخويا راه كتوجد. وبالنسبة للناس ديال الفرشي، ها 33 اللي كنخدموا لهم بها. هذه 33 كتخدموا. 33 اللي كنخدموا بها الفرشي. شي اخويا انت قيس 33 باش تاكد بانها 33. لا تبارك الله. هذه اخويا السكوري 33 اللي كنخدموا بها الفرشي. هذه هي 33. شحال من القطوعيه ديالك؟ voilà. وكنخدموا فرشي première، ما كنديرش لك فرشي deuxième. فهمت. حاسب لك 4600 ريال وكندير لك فرشي première. حاجة ناضيه. حنا باغيين شوية الربح، ما باغينش بزاف، شوية وقانع الحمد لله. برافو عليك خويا العزيز. مرحبا بكم الاخوان عند خويا يحيى. واللي جا يتهلا فيه ان شاء الله. والكونات تما راه متواجدين عندنا بكثرة. بكثرة راه كاين كونات، راه ما كاينش ديك اللعيبة غيسالي ولا شي حاجة، راه عندنا تما منهم stock. عندنا منهم stock. والخير في الكلام ديالنا اخويا السكوري هو ختامها مسك. والله يجيب لنا الصحة. امين الله يحفظك. باش نتهلاو في ال client. داكشي اللي كاين خويا العزيز. اعطاكم دابا النعت ديال المحل. نعت لكم المحل خويا اييه مرحبا. اييه ها هو نعت لكم المحل باش تعرفوا تجيو نيشان ان شاء الله. بالنسبة معروفة، بالنسبة سينما الفلاح راه معروفة. سينما الفلاح فين بقى؟ اللي وصل سينما الفلاح كاين اللور اللي جا حي منى رشيد سينما الفلاح يتصل بيا راه نخرج عنده حتى سينما الفلاح وندخلو عندي للسوق. اييه راه معروف اتواب شعيب حدا en face. اللي سول على اتواب شعيب راه معروفين. أيه. يجي غيسول على اتواب شعيب، حنا راه كنتواجدوا en face مع المحل ديالنا، en face مع اتواب شعيب. محل حريسي. شارع او شارع. وبالنسبة للناس اللي غيجيو وغياخذوا مع الناس اللي على بغاو يتقداو راه الخضرة موجودة، ال dessert موجود، كلشي موجود هنا، كلشي فابور، كلشي عيش درويش اخويا. مول البطاطا تا هو راه كيدير لهم اثمنه زوينة اخويا. اييه ها انتم تا هو راه اثمنه زوينة اخويا. فوزي الكلمة اخويا، كلمة تتكلم مع الناس. ها هو بالنسبة لك تا هو اثمنه مزيانين. الله يحفظك وعيش درويش، هادشي اللي كاين. البطاطا موجودة، يبغى شي حاجة هذاك الشيء اللي كاين. كنشكروك اخويا السكوري على المجيء ديالك هنايا. مرحبا، كنشكروك. حنا فيما كان ومرحبا بالناس اللي كيعرفونا والناس اللي ما كيعرفوناش. مرحبا بكل شيء وبالجاليه وبكل شيء، حنا كنرحبوا بكل شيء. الناس اللي داخل المغرب وخارج المغرب والناس اللي داخل كازا وخارج كازا تما مرحبا بهم. الله يحفظك، الله يبارك فيك. كل شيء مرحبا بكم حبيبي. مرحبا بكم عند السيد والله يسخر. واللي بغى شي حاجة quantité حتى هي متوفرة عندنا ان شاء الله. الجملة والتقسيط حنا كنديروا كل شيء. اللي بغى الناس اللي كيبغيو الجملة تا هما راه نعطيهم الجملة. معلومة السيد. كل شيء حنا الجملة والتقسيط كنخدموا مع كل شيء. هرسوهم دقيقة كل شيء تا هما يديوها ويعيشوا معاهم. فهمت، تا هما ياكلوا خبيز. كل شيء غيعيش اخويا السكوري. حنا حاليا هذا المحل على اساس بكل شيء غيخدم. هذاك الشيء اللي جا دخل الزاوية راه غيدي الخير والخمير. كل شيء. هذه هي الزاوية، هذه هي الزاوية ديال الحريزي. الله يحفظك. فهمتيني، كلشي غادي يعيش معنا، كلشي غادي ياكل خبز، كلشي ياكل خبز، ان شاء الله غيفرش، كلشي يرتاح، كلشي يمشي ناشط. مرحبا بالجميع. الله يحفظك، الله يبارك.